السلام عليكم. مرحبا بكم في لاشين ديالكم. احنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا الكور ديال لا كونطابيليتي دي سوسيتي، وبالضبط لا بارتي ديال لي فري دو كونستيتيسيون اللي غنشوفوا فيهم اليوم ان شاء الله لي دروا دونغوجيسترومون. بالنسبه للكور ديال لا كونطابيليتي دي سوسيتي وبالضبط ديال لا بارتي الاولى ديال لي فري دو كونستيتيسيون ديجا دارت في لاشين، ولكن كاينين دي موديفيكاسيون او نيفو ديال لي طو ديال الكالكول ديال لي دروا دونغوجيسترومون. يعني خاصنا ندير واحد الريكاب باش يكون داكشي اللي عندنا في لاشين اجور، يعني داكشي اللي غتلقاو في ليكزامان ولي طو اللي غتلقاو في ليكزامان هما اللي غتلقاو دابا في لاشين حنا معاك. بالنسبه قبل ما تشوف هذا الكور تقدر تشوف لي فيديو اللي قبل اللي درناهم قبل بالنسبه لي فري دي كونستيتيسيون، حيت غتلقى فيهم كنشرح شنو هو لابور ونيميرير، شنو هو لابور ناتور، شنو هو لابور ميكس، شنو هو لابور اتيتر اونيغات، تعرف لي تيب ديال لي سوسيتي اللي كاينين. يعني عندك بزاف ديال لي زانفورماسيون تلقاهم في هذاك لي فيديو اللي بقاو ستابل ما تبدلوش. وقبل ما نبداو في الشرح ديال هذا الفيديو خاصنا نشكروا كذلك لي زيتيديون ديال ماستر سي سي ا اللي هما اللي كيبريباريو لي باز ديال الكور باش نبريزونطيو هادشي في لاشين حنا معاك. كنقدموا لهم الشكر بزاف ماستر سي سي ا كادير، ونبداو على بركه الله. بالنسبه اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا بريزونطاسيون ديال لا سوسيتي انونيم، وغنبداو بلي فري دو كونستيتيسيون. بالنسبه لي فري دو كونستيتيسيون فيهم بزاف ديال لي فري اللي كنسميوهم لي فري دو كونستيتيسيون. من بين هاد لي فري كاينين لي دروا دونغوجيسترومون. بالنسبه لي دروا دونغوجيسترومون هما لو فري اللي خاصك دير فيه الحساب باش تلقاه، اما لي زوتر يعني ديجا باينين تقريبا نقدر نقولوا فيكس. يعني اهم حاجه اللي خاص ترد ليها البال وتحاول تفهمها اللي هما لي دروا دونغوجيسترومون. كاينين لي طو ou bien la taxe notariale، كاينين فري ديفير يعني لي فري ديال مثلا ديال لو كوميسير كونط، الفري ديال ليكسبير كونطابل ولا لو كونطابل ديالك ولا فيدوسير فاش درتي سميتو ديال الترونسبور، ديال بزاف ديال الحوايج يقدروا يدخلوا في فري دو كونستيتيسيون. ولكن اهم حاجه اللي خاصها تحسب وعندها واحد لوجيك باش خاصك تحسبها هما لي دروا دونغوجيسترومون. بالنسبه لي فري دو كونستيتيسيون لي دروا دونغوجيسترومون اللي نبداو اليوم ان شاء الله تبدلت فيهم شي حوايج. يعني ابارتير ديال 2018 كان واحد لو شونجمون. علاش؟ on veut de neutralisation du coût fiscal de la constitution et encourager l'investissement au Maroc باش اننا انكوراجي ونشجعوا الناس ينفيستيو ويحلوا شركات ويديروا مشاريع. درنا دي زيكزونيراسيون دي دروا دونغوجيسترومون، يعني بحال درنا واحد الاعفاء للناس. ولكن شكون هادو اللي معفيين؟ واحد الطبقه اللي معفيين، ولا واحد خاص يكون عندك واحد لو كاركتير باش انك تكون معفي من انك تخلص لي دروا دونغوجيسترومون. بالنسبه لي زاكت دو كونستيتيسيون اي دوغمونطاسيون دو كابيتال، حيت واحد لانفورماسيون باش تعرفوها غير هادي باش تعرفوها باش تكون عندكم في الدماغ ديالكم. لي دروا دونغوجيسترومون ما كاينينش بالضبط غير في لا كونستيتيسيون ديال السوسيتي. يعني حتى فاش كدير لا ماتريكولاسيون مثلا ديال شي طوموبيل، ملي كاين بزاف ديال الحالات فاش كنخلصوا كذلك les droits d'enregistrement. ومن بين هاد الحالات لو كا ديال لا كونستيتيسيون دو لا سوسيتي او بيان دو لوغمونطاسيون دو كابيتال. يعني اشنو هما الحوايج اللي خاص يكون عندك باش انك تكون معفي ما تخلصش هاد لي droits d'enregistrement؟ خاص لاكت دو كونستيتيسيون ولا لوغمونطاسيون دو كابيتال يكون با واحد لابور اللي هو بور اي سامبل، يعني ما تكونش معاه واحد لو ديت. هذا الكونديسيون الاولى. الكونديسيون الثانيه خاص لو كابيتال سوسيال ما يكونش كيفوت 500,000 درهم ويكون اونيميرير ولا اون ناتور. يعني عندك جوج ديال الشروط. خاص هذاك لو كابيتال سوسيال ديالك يكون بور اي سامبل، يعني يكون غير اونيميرير او ناتور وما كاينش معاه شي ديت، ويكون لو كابيتال سوسيال ما فايتش المونطو ديال 500,000 درهم. هادو هما لي كونديسيون. ليكزوناسيون نامبليك با بالنسبه لواحد لابور اللي جايه معاه واحد لو ديت اللي كتسمى ابور ا تيتر اونيرو. يعني هادو هما لي اكزونوري. يعني ملي كتكون اكزونوري هادشي ما كيعني انك ما كتخلص والو، ولكن كتخلص واحد المينيموم اللي كيتسمى لو مينيموم دو بيرسيبسيون. هاد لو مينيموم دو بيرسيبسيون كيساوي 1000 درهم. يعني الا درتي لا كونستيتيسيون ديال واحد لا سوسيتي وكان لو كابيتال ديالك هو كابيتال اونيميرير اون ناتور ما كاينش معاه واحد لو ديت، وكان المونطو ديالو انفيريور من 500,000 درهم، فهاد لو كان ما كتحسبوش لي دروا دونغوجيسترومون، ولكن كتخلص واحد المينيموم ديال 1000 درهم. يعني ناخذ واحد اكزومبل، يعني تاخذوا معايا واحد ورقه وستيلو باش تتبع معايا. كاينه واحد لا سوسيتي الفا، بغينا ندير لو كونستيتيسيون واحد لا سوسيتي الفا،
واحد لاسوسي مثلا غادي يجيب واحد لابار ديال نيميرير او نيميرير ديال 100,000 درهم، يعني يجيب لنا 100,000 درهم. وكاين واحد لاكسيونير اخر غيجيب معاه واحد ستيران القيمه ديالو 100,000 درهم، يجيب معاه واحد ليموبيلي دو بيرو اللي القيمه ديالو 20,000 درهم، يجيب معاه دي مارشانديز القيمه ديالهم 10,000 درهم، ويجيب لي كليون يعني دي كليون كيتساليوهم دي كريونس كليون ديال 30,000 درهم، ويجي معاه واحد لو فون دو كوميرس ديال 100,000 درهم. يعني هادشي اللي غيجيبو في لي زابور ديالهم. لي كيسيون شحال هو لو كابيتال سوسيال، يعني شنو جابو، شنو لي زابور ديالهم، شحال هو لو كابيتال سوسيال. لو كابيتال سوسيال هو لا سوم ديال لي زابور ديالهم. يعني الكيسيون الاول هو نحسب لو كابيتال سوسيال، الكيسيون الثاني نحسب لي دروا دونغوجيسترومون. كنمشي يعني تقدر تاخذ هادشي في ورقه وستيل باش تبع معنا مزيان. ابري دوز لا سوليسيون لا كوريكسيون. بالنسبه لي دروا دونغوجيسترومون بالنسبه لي زابور بور اي سامبل، بالنسبه لي دروا دونغوجيسترومون بالنسبه لي زابور بور اي سامبل بقاو ديما 1% ما تبدلوش. بالنسبه لو كابيتال سوسيال، يعني لو كابيتال سوسيال هو لا سوم ديال لو نيميرير مع بلس لي زابور اون ناتور، يعني كنجمعو داكشي كاملين هنا كتعطينا لو كابيتال سوسيال اللي هو 360,000. يعني لو نيميرير بلس لي مارشانديز بلس لي موبيلي دو بيرو فون دو كوميرس، يعني لي كونستركسيون لو تيران، يعني داكشي كامل اللي جابوه كنجمعوه كتعطينا واحد الكابيتال سوسيال ديال 360,000. بالنسبه لي دروا دونغوجيسترومون دابا هاد لو مونطون اللي لقيناه كنقارنوه مع ديك 500,000. الا كان فايت 500,000 هنا كنجي كنحسبوا لي دروا دونغوجيسترومون، وإلا كان قل من 500,000 كنجيو ديريكت ان هاد لا سوسيتي غتخلص واحد لو مينيموم دو بيرسيبسيون اللي هو 1000 درهم، غتخلص واحد 1000 درهم في لي دروا دونغوجيسترومون. مزيان ندوزو دابا بالنسبه لي كاد الاولين كيكونوا فاسيل، كنا ما غاديين وغادي نشوفوا ان شاء الله ديك اللي هما كومبلكس على هادو. يعني نشوفوا دابا لو كا ديال لابور ا تيتر اونيرو، يعني واحد جايب واحد لو كابيتال وعندك معاه واحد لو ديت. اللي كتكون جايب واحد لو كابيتال ومعاه واحد لو ديت مبقيناش كنهضروا على ليكزونيراسيون، حيت ملي كتكون عندك اكزونيراسيون يعني معفي ديريكت ما كنحسبوا والو، يعني كتخلص 1000 درهم. ولكن ملي كيكون الكابيتال فايت 500,000 درهم ولا عندك واحد لابور ا تيتر اونيرو، يعني انا كنهضروا كيفاش غنحسبوا هاد لابور ا تيتر اونيرو ولا كيفاش كنحسبوا لي دروا دونغوجيسترومون ديال هاد لابور. بالنسبه لي زابور ا تيتر اونيرو سون امبوزي او droit de mutation ou bien droit d'enregistrement suivent la nature des biens abordés et affectation donnée au passif prise en charge par l'associé. نشرح لكم هادشي. دابا ملي كتكون جايب معاك نتايا واحد لابور، كتكون جايب معاك واحد لابور، مع هذاك لابور اللي جاي معاك كاين معاه واحد لا ديت. هاد لو ديت كنديرو لها لامبوتاسيون، يعني كناخدوها وكندخلوها في واحد من لي زيليمون اللي جايب. بحال مثلا الا قلت لك انت جايب معاك 1000 درهم، جايب معاك 1000 درهم وجايب معاك واحد التليفون ديال نعطيو القيمه ديالو 2200 درهم، 2200 درهم، وجايب معاك واحد الدري كيتساليك، هذاك الدري كيتساليك 200 درهم. كتجيب لينا داكشي، يعني جايب 1000 درهم والتليفون ب 200 ولا 2200 درهم، وواحد السيد كيتسالك 200 درهم. يا اما هذيك 200 درهم كنحيدوها لك من الفلوس ديالك وكنعطيوها ليه، ماشي كنعطيوها ليه بالضبط، ولكن حنا ما كنهضروش كيفاش نعطيوها ليه، ولكن كنحسبوها لك كيفاش نحسبوا لو دروا. يا اما كنحيدوها من هذاك الفلوس اللي جايب اون نيميرير، يا اما كنحيدوها من التليفون. هذاك هو اللي كتسمى لو ميتاسيون، يعني كندخلوها في واحد من لي بيان. Le droit fiscal marocain prévoit un barème dont les taux sont variables selon la nature des biens apportés. يعني على حسب فين دخلناها كنحسبوا بها عليه واحد لو طو. الا كنا دخلناها في واحد لي مول هو انكوربوريل لو فون دو كوميرس، انكوربوريل ديال لو فون دو كوميرس، ما كنهضروش على لي زيموبيلياسيون، انما كنهضروا على شي واحد الحاجه اللي هي انكوربوريل لو فون دو كوميرس. حيت مثلا كنهضروا على فون دو كوميرس كاينه فيها لا شارلونداج، كاينه لا كليونتيل، كاينه مثلا تقدر تكون جاي معاك نيت واحد لي البروفي ديال لينوفاسيون. يعني الا دخلنا على واحد الحاجه اللي هي ايماتيريال انكوربوريل كنحسبوا على واحد الطو ديال 6%. الا كنا دخلنا على لو تيران كنحسبوا عليه 5%، والا كنا دخلنا في لا كونستركسيون كنحسبوا عليه 4%. الا كنا دخلنا في واحد لي مول هو كوربوريل يعني ايموبيليزاسيون كوربوريل، وماشي بالضبط تكون ايموبيليزاسيون، انما تكون شي حاجه اللي هي كوربوريل، يعني شي حاجه اللي هي ملموسه، اما تكون ماتيريال، اما تكون مارشانديز، يعني يمكن تكون اوبجي موبيلي، او بيان ماتيريال دو ترونسبور كليون
يعني انا كنحسبوا واحد لو طو ديال 1.5 1.5%. الا كان ايفي دو كوميرس او كوستيونمون كنحسبوا ليه 1%. الكوستيونمون بحال قلتي بالعربيه بحال الرهن، ولكن ماشي الرهن بالضبط، بحال كنعطيك شي حاجه ولكن انت من بعد كتردها ليه في الاخر. الا كانت ليكيديتي يعني فلوس 0%. سامارش. يعني نشوفوا دي زيكزامبل باش تفهموا مزيان. ناخذ واحد ليكزامبل. عندنا واحد لا سوسيتي، نديرو لا كونستيتيسيون ديال واحد لا سوسيتي، وهاد لا سوسيتي كاين فيها ثلاثه ديال لي زاسوسي. لاسوسي الاول غادي يجيب لنا لو نيميري، يعني يجيب الفلوس، يجيب واحد القيمه ديال 200,000 درهم. لاكسيونير بي غادي يجيب لنا فون دو كوميرس، فون كوميرسيال اللي القيمه ديالها 100,000 درهم، يجيب لنا واحد الموبيلي دو بيرو اللي القيمه ديالو 20,000 درهم، ويجيب لنا واحد دي كريونس كليون اللي القيمه ديالهم 30,000 درهم. والاكسيونير سي غادي يجيب لنا لي كونستركسيون، يجيب لنا واحد البنايه اللي القيمه ديالها 150,000 درهم، يجيب لنا لي مارشانديز اللي القيمه ديالهم 150,000 درهم، وغاجي معاهم دي ديت فورنيسور. يعني هادي ديت فورنيسور ملي كنلقاو ديت فورنيسور يعني كنهضروا على واحد لابور ا تيتر اونيرو، يعني جايب معاه واحد الناس كيتسالوا الفلوس واحد القيمه ديال 150,000 درهم. 150,000 درهم يعني هاد 150,000 درهم يا ما غندخلوها هنايا في لي مارشانديز، يا ما غندخلوها في لي كونستركسيون. هادي اون نيجاتيف يعني بناقص حيت الناس كيتسالوا، يا ما ندخلوها في لا مارشانديز، يا ما ندخلوها في لي كونستركسيون، يا ما ندخلوها بروبورسيونيلمون على هادو، يعني شي واحد النسبه هنايا وواحد النسبه هنايا. يعني نشوفوا لي كا نحسبوا لي droits d'enregistrement في جميع لي زيبوتيز اللي هما بوسيبل. يعني قبل ما نبداو لا كوريكسيون تاخذ معاك هاد ليكزيرسيس تحاول تجاوب عليه، ابري شوف معنا لا كوريكسيون. نشوفوا السوليسيون، نشوفوا لي كا ديال جميع لي زيبوتيز اللي هما بوسيبل. يعني اول حاجه غنديروها هو نحسبوا لو كابيتال سوسيال. نحسبوا لو كابيتال سوسيال. كاين عندنا واحد لابور اون نيميرو، يعني ابور اون نيميرير اللي هو ابور بوري سامبل ديال 200,000 درهم ديال لاكسيونير ا. عندنا لابور بوري سامبل ديال بي اللي هو 150,000، وعندنا لابور بوري سامبل مع واحد لو ديت، يعني بحال كتقول واحد لابور ا تيتر اونيرو. يعني ملي كنقص ليه هاد لو ديت، اللي كان هاد نقص لو ديت فورنيسور كنهضر على لابور ا تيتر اونيرو. يعني لو كابيتال سوسيال الا جمعنا 200,000 مع 150 مع 150 يكون عندنا دونك المونطو دو كابيتال سوسيال هو 500,000 درهم، سوا 500,000 درهم اكسيون. يعني عندنا 500 اكسيون، 5000 اكسيون، كل اكسيون ب 100 درهم. ليبوتيز الاولى هي غادي امبوتيو هذاك لو ديت على لي مارشانديز. كنا الا امبوتينا لي ديت على لي مارشانديز كنحسبوا لهم بواحد لو طو اللي هو 1.5. يعني نشوفوا كيفاش غنحسبوا هادشي. غناخدو اول حاجه اشنو كيساوي لي droits d'enregistrement. لي droits d'enregistrement كيساوي لي droits d'enregistrement pur et simple plus les droits d'enregistrement ديال l'apport à titre onéreux. les droits d'enregistrement global اشنو كيساوي les droits d'enregistrement ديال le capital pur et simple plus les droits d'enregistrement ديال le capital ou ديال les apports à titre onéreux. هنا فين هو le capital pur et simple؟ هما هذا بوري سامبل، هذا بوري سامبل، وهذا بوري سامبل. يعني هذا بوري سامبل. وشكون فينا هو لو كابيتال اتيتر اونيرو؟ هو هذا المونطو ديال لو ديت اللي عندي. يعني نجي نحسب لو دروا دونجسترومون دي زابور بوري سامبل. يعني كناخدو المونطو ديال لو كابيتال سوسيال، المونطو ديال لو كابيتال سوسيال كنضربو في 1%. يعني حيت هو ابور بوري سامبل كنضربو في 1%، كتعطيني 5000 درهم ديال لي دروا دونجسترومون. كنمشي نحسب لي دروا دونجسترومون ديال واحد لابور اللي هو اتيتر اونيرو. كناخدو المونطو ديال لو ديت، وكنحسب هنا تناخدو لو طو على حساب شنو استعملنا، على حساب هذاك الجدول اللي شفنا قبيله. هذاك الجدول فيه كل حاجه باللوطو ديالها. هنا عندنا لي مارشانديز داخله في الحوايج اللي هما كوربوريل، والحوايج اللي هما كوربوريل اللوطو ديالهم هو 1.500، عفوا 1.5%. يعني كناخد 150,000 ف 1.5 كتعطينا 2250 درهم. يعني شنو هو لو دروا دونجسترومون جلوبال؟ هو لا سوم ديال لي دو. يعني كندير لا سوم ديال لي دو، كنجمع 500,000 درهم مع 200 ولا 2250 درهم، كتعطيني هي 7250. هذه ليبوتيز الاولى. ليبوتيز الثانيه هو لو باسيف امبوتي بروبورسيونيلمون على
لي زيليمون اللي جاب معاه هذاك لاكسيونير سي. كيفاش كنحسبوها هادي كنديروا ليها واحد الجدول. القاعده ديما هي لو droit d'enregistrement global كيساوي لي droits d'enregistrement pur et simple plus les droits d'enregistrement des apports à titre onéreux. هنا كنحسبوا لي زابور بور سامبل ديما ساهل، يعني كناخذوه الكابيتال سوسيال وكنضربوه في 1%. انا كتعطيني لو droit d'enregistrement ديال لابور بور سامبل هو 5000 درهم اللي غتبدل في هذا لو كاد واللي كتبدل ديما. يعني هذا ديما ساهل كناخذ لو كابيتال سوسيال فوا 1%، يعني كتخرج لك لي droit d'enregistrement بور سامبل. بالنسبه لي droit d'enregistrement ديال لو كابيتال ا تيتر اونيرو كنحسبوه بالطريقه ديال الجدول. يعني كنحطوا لي زيليمون اللي جاب معاه لا كونستركسيون، جاب معاه لي مارشانديز، هاد جوج ديال الحوايج. يعني كندخلوها هاد 550,000 ندخلوها بروبورسيونيلمون بالنسبه لي زابور. يعني كنجي كنحط لي زابور اللي جاب لي كونستركسيون 150,000، جاب لي مارشانديز 150,000، كنجي كنحط التوتال ديالهم. وهنا كنجي كنحسب لي بورسونتاج. شنو هاد لي بورسونتاج شنو كيمثلوا؟ هي شنو كتمثل لي كونستركسيون بارابور على لابور ديالو توتال، داكشي اللي جاب توتال. يعني كناخذ دائما المونطو اللي عندي هنايا وكنقسمو على هاد المونطو اللي توتال باش تعطيني النسبه المئويه ديال هاد لي كونستركسيون بارابور داكشي اللي جاب كامل. يعني هادي كتمثل 50% وهادي كتمثل 50%، ماشي بالضروره. يعني 50% ماشي هي قاعده، انما هي كنحسبوها. وكيفاش كنحسبوها؟ هي المونطو اللي عندك هنايا مقسوم على هذا وكتضربو فوا 100. يعني هي 150,000 مقسوم على 300 فوا 100 باش تعطيك اون بورسونتاج. يعني لي كونستركسيون كيمثلوا 50% ولي مارشانديز كيمثلوا 50%. يعني ملي كنلقى هاد لي بورسونتاج كنجي كنحط هذا هنايا، كنحط داكشي لو ديت، يعني داكشي اللي كيتسالوه الناس كنجي كنحطو هنايا 150,000. وباش نحسب هاد 75,000 شنو كندير؟ كناخذ 150,000 كنضربوها في واحد هذاك لوطو اللي عندي هنايا، 150,000 وكنضربوها في هذاك لوطو اللي عندي هنايا، كتعطيني المونطو امبوتي امبوتاسيون دو ديت بارابور. يعني داكشي لامبوتاسيون بحال قلتي داك لا بارتي ديال لو ديت اللي غناخذوها ونحطوها مع لي كونستركسيون. نفس الشيء بالنسبه لي مارشانديز، كناخذ 150,000 كنضربوه فوا لوطو كتعطينا 75,000. انا كنجي كنحط لوطو ابليكي. بالنسبه لي كونستركسيون كنحط بالنسبه لي كونستركسيون لوطو ديالهم 4%، وبالنسبه لي مارشانديز لوطو ديالهم هو 0.5%. كنجي كندير واحد لابليكاسيون نيميريك، يعني المونطو ديال لامبوتاسيون دو ديت فوا لوطو ابليكي كتعطيني 3000 درهم ديال لي droits d'enregistrement. هنايا كناخذو عاوتاني المونطو اللي غنديرو ليه لامبوتاسيون ديال لو ديت كنضربوه فوا لوطو ابليكي كتعطيني لي droits d'enregistrement، وكنديرو هنا التوتال ديالهم. يعني لو droit d'enregistrement global اشنو غيساوي لي droits d'enregistrement pur et simple plus les droits d'enregistrement ديال لو كابيتال ا تيتر اونيرو. عندنا لو كابيتال بور اي سامبل المونطو ديالهم 5000 درهم، وبالنسبه لي droits d'enregistrement المونطو ولا عفوا بالنسبه لي droits d'enregistrement بالنسبه لابور ا تيتر اونيرو المونطو ديالهم هو 4125. يعني كنجي كندير التوتال ديالهم، يعني لي droits d'enregistrement global في ليبوتيز ديال لو باسيف امبوتي بروبورسيونيلمون هو 9125. يعني غادي نخلي لكم واحد ليكزيرسيس باش ديروه، وان شاء الله الفيديو الجاي نديرو لا كوريكسيون. يعني غتكون في واحد 5 ديال لي زوبوتيز، يعني واحد ليكزيرسيس تحاولوا تخدموه وركزوا معاه، وابري ان شاء الله هنا نهار الاربعاء ندير لا كوريكسيون. يعني عندك واحد لا سوسيتي اللي الكابيتال ديالها كل اكسيون كيساوي 100 درهم. كاين عندنا جوج ديال لي زاكسيونير، كاين اكسيونير اكس وكاين اكسيونير ايغريك. الاكسيونير اكس جاب لي كونستركسيون معهم واحد لو ديت وكومبلكس سور ابور، يعني هادشي اللي جاب. الاخر جاب تيران، جاب ايتمو هي انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج، وجاب معاه موبيلي دو بيرو، جاب معاه ماتيريال دو ترونسبور يمكن هادي ام بي ولا ماتير بروميير، يعني جاب معاه لي ماتير بروميير لي ستوك، وجاب لي نيميرير الفلوس، وجاب معاه واحد لومبران. يعني الناس كيتسالوه وهذا الناس كيتسالوه. يعني هاد جوج هما 160,000 و 70,000 هما كيمثلوا دي سابور ولا كيمثلوا لي ديت، يعني هما لا يكونوا دو كابيتال ا تيتر ولا ابور ا تيتر اونيرو. اشنو غديروا؟ غتحسبوا لو كابيتال سوسيال وغتحسبوا لي droits d'enregistrement على حسب لي زيبوتيز بخمسه بهم. يعني حاولوا تخدموا هاد ليكزيرسيس، وان شاء الله الفيديو الجاي غادي نديروا لا كوريكسيون ديالو. بون كوراج، الله يعاونكم.